عايزة تعملي بيتزا سريعة وسهلة لولادك للغدا أو العشاء بطريقة سهلة جدا ومش هتاخد معاك وقت ومن غير عجن ولا لت ولا تخمير ولا فرد ولا الكلام ده كله. تعالوا بينا نعمل مع بعض البيتزا السائلة بطريقة سهلة جدا، والنتيجة هتطلع معاكي هايلة وتطلع معاكي مستوية وفي منتهى الجمال. تعالوا نسمي بسم الله ونصلي على الرسول وندخل في وصفتنا على طول. وان شاء الله وصفة النهاردة من الوصفات السهلة جدا اللي مش هتاخد معاك وقت ومش هتقفي في المطبخ كتير وهتخلص معاك بسرعة. لو عايزة تعملي كمية منها هتخلص معاكي برضو في وقت قليل. تعالوا بينا ندخل على طريقة التحضير ونشوف هنعملها ازاي. اول حاجة جبت بولة وحطيت فيها كوبايتين من المية الدافية، معلقة كبيرة سكر، معلقة كبيرة خميرة فورية، ونص معلقة صغيرة ملح. هقلب الكلام ده كله مع بعض كويس. بعد كده هنزل عليهم بمعلقة كبيرة خل، معلقتين كبار من الزيت، وهقلبهم مع بعض كويس جدا. بعد ما هقلبهم هنبدأ ننزل ب3 كوبايات من الدقيق. هحط عليهم معلقتين كبار لبن بودر، وكمان معلقة كبيرة بيكنج باودر. هي دي المقادير بتاعتنا، سهلة وبسيطة ومتوفرة عندنا، والمقدار ده مظبوط جدا. هفضل اقلب بقى كده لحد ما كله يتخلط مع بعضه من غير عجن بقى لحد دلوقتي ولا حاجة. احنا كل الكلام ده كله بنعمله بالمضرب اليدوي عادي جدا، بس المهم تضربيها كويس علشان ما يبقاش فيها اي تكتلات. تمام. هبدأ ألمها كده معاكم ونشوف بقى القوام بتاعها. شايفين قوامها كده حلو جدا، والمقدار ده يعمل صينية كبيرة معاكي. احنا مش هنخمر ولا حاجة، انا دلوقتي هركنها على جنب على ما نشوف الحاجات بتاعتنا هنجهزها، مش اكتر من كده. تقدري تحشيها الحشوة اللي انت عايزاه. انا معايا صدور فراخ وفلفل الوان وزيتون. اسهل واسرع صلصة هتعمليها للبيتزا، معايا صلصة طماطم حطيت عليها فلفل اسود وسكر وملح وبصل بودر وتوم بودر. هقلب كل الكلام ده مع بعض كويس جدا، وحطيت كمان معلقتين كبار من الخل. هي حاجة واحدة بس نسيت احطها معاكم، بس هحطها بعد شوية، هي الزعتر. ادوق كده الملح واظبطه، طلع مظبوط جدا. دي اسهل واسرع صلصة بيتزا اللي انت تعمليها. نقولها تاني. صلصة طماطم هنحط عليها معلقة صغيرة سكر، وهتحطي بقى في التوابل ملح وفلفل اسود توم باودر بصل باودر وزعتر، مش اكتر من كده. جبت الصينية اللي انا هشتغل فيها دي، اكبر في صينية في الصواني المستطيلة. دهنتها بالزيت كده ودهنت الجناب كويس جدا. وبعد كده فضيت العجينة بتاعتي بالشكل ده، وهبدأ اللي انا اسويها علشان تبقى متساوية، واديها برضو خبطتين كده. تمام. بعد كده هنجيب صوص البيتزا او صلصة البيتزا اللي احنا عملناها مع بعض. حطيت الزعتر اهوت زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم ان الزعتر بيدي طعم حلو جدا للبيتزا، ولو حابه اللي انت تحطي كمان في العجينه تقدري اللي انت تحطي زعتر كمان. تمام. بعد كده هبدأ بقى اللي انا اوزع الصوص بتاعي بالشكل ده او صلصة البيتزا، وهسويها بالمعلقة او بالفرشة كده بالراحة. انا جبت الفرشة كده وبدأت اللي انا اوزعها بالراحة علشان العجينة بتاعتي طبعا طرية، مش اللي هي الناشفة ومخمرينها تستحمل معانا، لا بالراحة خالص سايسيها كده لحد ما وزعت والحروف ما تجيبيش عليها. بعد كده كنت الاول فاكرة ان انا احط شوية جبنة موتزاريلا، بس نسيت، ما افتكرت حطيت. وبعدين بقى توزعي الفراخ، ممكن تحشيها لحمة لانشون بسطرمة، المتوفر عندك، والحشوة اللي انتي حباها تقدري اللي انتي تحطي. تمام. انا كده وزعت صدور الفراخ بالشكل ده، مشوحاها بس بملح وفلفل، مش اكتر من كده، وما بتاخدش طبعا وقت في السوا خالص. وبعد كده بقى معايا فلفل الوان احمر واصفر بدأت اللي انا اوزعه، ومعايا برضو شطة حامية خضرة حطيتها كده. وبعدين هبدأ بقى اللي انا احط الجبنة، وطبعا كمية الجبنة والحشوة نفسها على حسب ما انتي عايزة، حابة اللي انتي تحطي كتير شوية ده بيرجع ليكي. احط بقى كمية الجبنة كده. وبعد ما اخلص الجبنة هبدأ اللي انا اوزع زيتون عليها في الوش، على الوش. يعني ما بتحطي الزيتون في الاخر كده والجبنة بقى بتسيح معاه وكده بيبقى شكله حلو وباينة فيه.
وممكن تحطي شرايح فلفل كمان بعد ما حطيتي الجبنة، بتبقى حلوة جدا. هدخلها الفرن بقى على اعلى درجة حرارة على الشبكة لحد ما تستوي معايا وتاخد لون حلو. لو حسيتي اللي هي اخدت معاكي لون من تحت واستوت ولسه ما اخدتش لون من فوق، تقدري اللي انت تشغلي الشواية تاخد معاكي لون وبعد كده طلعيها. طلعت معايا بالشكل ده. عايزة اقول لكم ما بتاخدش وقت خالص، في دقايق بتعمليها. جهزي المكونات بتاعتها ويا دوبك تدخليها الفرن، بتطلع على طول، مش هتاخد معاكي نص ساعة وتكون خلصانة. بدأت اللي انا اقطعها بقى بالشكل ده. تعالوا بقى نشوفها كده مع بعض. ما شاء الله بجد ريحتها طالعه تحفة جدا، واخدة لون من فوق ومن تحت جميلة ما شاء الله، ومستوية وكل حاجة فيها تحفة، ولا عجن بقى ولا تخمير ولا فرد ولا الكلام ده. دي السريعة لو انت حابة اللي انت تعمليها بسرعة. عملت دي كمان، يعني عملت في المستطيلة وفي المدورة، فانا عملت دي كمان وهقطعها معاكم بقى. دي مثلثات، قطعنا التانية مربعات. يعني عملت لكم الشكلين هي نفس الطريقة بالظبط، بس طبعا الصينية التانية اكبر من دي فواخدة المقدار كله، فدي اصغر، فانت هتقسميها بقى. لو عملتي في صينية اصغر هتقسميها على 2 او على حسب الصواني بتاعتك برضو. تعالوا برضو نطلع واحدة كده ونشوفها مع بعض. عايزة اقول لكم ريحتها رائعة وطعمها تحفة تحفة تحفة. ايه رأيكم بقى؟ واخدة برضو لون حلو جدا من تحت ومن فوق، ما شاء الله بجد خطيرة. عايزاكم تجربوا البيتزا السريعة او البيتزا السائلة بالطريقة دي لو انت ما جربتوهاش قبل كده. عايزة بقى تعملي حاجة سريعة لولادك، مستعجلة على الغدا ومش عارفة تعملي ايه، او محتارة على الغدا، عندك شوية دقيق وشوية مكونات عندك في البيت، الفلفل والزيتون واي حشوة ممكن تعمليها، حشوة جبن بس مع الخضار كده، مش شرط اي حشوة تانية ولا تكلفي نفسك ولا حاجة، هتعمليها وهتطلع معاكي بسرعة جدا. يعني بجد بجد من اسهل الوصفات الجميلة السريعة السهلة، يعني يتقال عليها بصراحة كل حاجة. جربوها هتعجبكم جدا جدا. شايفين الجمال؟ بجيبها لكم من كل الاتجاهات والزوايا، بجد مستوية وجميلة. لو الوصفة عجبتكم ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، ودعوة حلوة منكم.